السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدين قناة سمية تازي. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نقدموا الفقاس بريستيج بالقرقاع بدون كسور، كيجي زوين. نتمنى تشاهدوا معنا الفيديو من الاول للاخير ان شاء الله. غادي نحتاجوا كاس ما بين الزبده وزيت مخلطين، نحتاجوا واحد نص كاس نتاع الحليب، كاس نتاع السكر، فاني، وواحد خماره حمراء. غادي نحتاجو 3 البيضات وصفر بيضه، ونحتفظوا بالبيض بوحدو. غادي نحتاجو واحد 200 غرام تاع الكركاع ولا الكميه اللي متوفره عندكم في الدار. غادي نحتاجو شويه رقائق الكاوكاو والدقيق الكافي اللي يجمع لينا هاد المكونات. غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو البيض نتاعنا، طاحت واحد القشيره غادي نحيدها، كتوقع من الاحسن نهرسو البيض في الزلافه وعاد نديروه. انا هرستو ديريكت، داكشي علاش طاحت لي هذيك القشيره. غادي نزيدو اخوات، سمحوا لي راه الفيديو كنسحب اللي كيتسجل وما كانش يتسجل. نزيدو كاس نتاع السكر على داك 3 نتاع البيضات وصفر نتاع بيضه. غادي نضيفو فاني ونطربو مزيان. من بعد غادي نزيدو نص كاس نتاع الحليب وحنا نخلطو. غادي نزيدو كاس مخلط ما بين زبده وزيت، ونبقاو نخلطو المكونات كلهم. من بعد غادي نبقاو نزيدو الدقيق حتى يتجمع لينا الخليط. نزيدو واحد الخماره حمراء، نخلطو العجينه نتاعنا. ما خصهاش تكون قاصحه، ما خصهاش تكون رطبه بزاف، تكون ما بين وبين. نجمعو الدقيق اللي عندنا القصريه نتاعنا، ما نزيدوش الدقيق باش من نمشيو نقصحوا العجينه نتاعنا ما نلقاولهاش الحل. غنحصلوا على العجينه بحال هكا رطبه، قاصحاش بزاف ما رطباش بزاف. غادي نقسموا الكويرات نتاعنا، غادي نقسموا العجينه نتاعنا على 3 نتاع الكويرات على قد بعضياتهم. بحال هاد الشكل هذا، باش يجيونا هذوك القيقصات، هذوك البودام تاع الفقاس يجيونا قد قد. غادي نديرو واحد البابي كويسون، غادي نطلقوا عليه العجين تاعنا بالمدلك. نديرو واحد البابي كويسون لتحت، وباش ما يبقاش يعذبكم العجين كيف ما دار لي انا، ديروا واحد من التحت واحد من الفوق. نطيو بجوج، واحد يكون لتحت واحد الفوق. نطلقوا العجينه نتاعنا ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه. نحاولوا نطلقوها مربعه. بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معنا. نطلقوا العجين تاعنا مزيان. كنحاولوا نقادوا العجينه من الجوانب. الا ما تقاداتش لينا العجينه نقدروا نقطعوا منها بالسكين باش يجينا ديك العجينه مقاده من الجناب. هذاك البيض اللي احتفظنا به نخلطوه واحد شويه باش يتفتح، باش يمكننا ندهنو به. ندهنو العجين تاعنا كما كتشوفوا.
ندهنو العجين تاعنا كله. من بعد غادي نستفو فيه طريقه نتاع الكركاع. نحاولوا نوزعوا داك الكركاع على العجين تاعنا كله، من الجناب، من التحت، من الفوق، من الوسط. نحطوا طريقه نتاع الكركاع، نستفو هكا الطريقه نتاع الكركاع نتاعنا. طريقه عشوائيه، ماشي نستفوهم يعني تستاف. ونحطوهم بحال هكا باش ملي يروليو الفقاس نتاعنا يجينا الكركاع في كل بلاصه، ما تجيش بلاصه خاويه وبلاصه عامره. دابا غادي نروليو الفقاس نتاعنا. لقيت هذوك البليسات خاويين، نزيد فيهم الطريقه نتاع الكركاع. غادي نروليو الفقاس نتاعنا على الطريقه هذه، ندورو معاه. نمشيو غير بشويه بشويه حتى نساليو هذاك البودن اللي عندنا. حنا كنجمعوه، راه دايرين له البيض نتاع البيض، غادي نلصق على بعضياتو. نحاولوا نقادوه من جميع الجوانب بالطريقه. قادوه هكا. من بعد غادي ندهنوه بالبيض من الفوق. نحاولوا ندهنوه من الجوانب من الفوق باش يلصقوا لينا داك رقائق اللوز، يلصقوا لينا فيه. ندردروا الجهه الاخرى. غادي ندوزو ندلكو العجينه، الكويره نتاع العجينه الثانيه بنفس الطريقه. نغطيوه ببابي كويسو وندلكو باش ما يعذبناش. ندلكو العجين تاعنا مزيان، نحاولوا نديروهم قد بعضياتهم بلا ما نقطعوا منهم. نقادو الجوانب بيدينا بالطريقه. السمك نتاع العجين خصو يكون بحال هكا. ندهنو بالبيض نتاع البيض.
ندهنو من جميع الجوانب باش يلصق الكركاع وتلصق العجينه الابيضيات. نحطو الكركاع، حبات نتاع الكركاع اللي تبقاو لينا. الا خديتو 200 غرام تاع الكركاع راه تكفيكم. انا كانت عندي كميه قليله هي اللي كانت عندي متوفره، خدمت بيها. نوزعو الكركاع بحال هكا بالطريقه. نجمعو العجين تاعنا كيف ما مبين الصوره. نجمعو العجينه على بعضياتو. كتجمع معنا العجينه بكل سهوله. نحاولوا نقادو العجين تاعنا نثبتوه هكا باش داك الكركاع يشد البلاصه نتاعو. قادو الجوانب، ندهنو بالبيض البيض من الفوق ومن الجوانب. نديرو رقائق الكاوكاو، اللي عندها رقائق اللوز متوفرين ديرهم. هادو يكون الثمن تاعهم ناقص شويه على رقائق اللوز ويجيو نفس الشكل. نحاولوا نقادوه بالطريقه. غادي نديروه في اللاطه اللي تخلينا الفران، نقادوه مزيان. الا كان غليظ نحاولوا نرققوا منه هكاك. هذه العجينه اللي تبقات ليا وبقاليش ليها الكركاع، شديت واحد 2 معالق نتاع المربى دهنتها ورشيت فوق منه القرفه وروليتها حتى هي بهذه الطريقه. كيجي زوين، وملي يكون يطيب تشم واحد ريحه القرفه زوينه تعطي في الدار كلها. نتاع الفقاس هذا فقاس نتاع المربى بالقرفه. انا جمعت هذاك الجنب اللي لتحت جمعته الفوق. الا بقيت الرولي راه الفقاس نتاعي غادي يمشي، داك الكونفيتير كله غادي يمشي لي، غادي يخرج من العجين. دابا غادي نتقبوا العجين تاعنا بواحد الابره اللي نكونوا عقمناها مزيان، وغادي ندخلوا الفقاس نتاعنا الفران يكون بارد، وغادي نخلي واحد الجهه نتاع الفران واحد الباب مفتوحه، البطاطي تكون مهيله، نخليوه يطيب على بطه مهيله. ملي كيطيب كنخرجوه يكون طايب بحال هذا الشكل هذا ونقطعوه بواحد الاداه تكون حاده، سكين حاد ولا هاد الاداه الحاده تباع في المكتبات نتاع الورق. هي زوينه هاد الاداه هذه، زوينه تقطع الفقاص بجميع انواع الفقاص نتاع اللوز نتاع الكركاع. نقطعوا الفقاص نتاعنا كما تشوفوا بدون كسور. حتى نساليو التقطاع نتاع الفقاص نتاعنا كله. غادي نطيبوا الفقاص نتاعنا الفوق ونهبطوه غير واحد شويه للجهه التحتانيه ونخرجوه باش ما يتحمرش لينا داك رقائق الكاوكاو بزاف. كيف ما تشوفوا هو قطع بدون كسور، واخا قطعته رقيق الحمد لله ما كاينش كسور. غادي ندوزو نستفو في اللاطه نتاعنا اللي غتدخل الفران. نفس الشيء غادي تكون البوطه مهيله، غادي نطيبوه من التحت في الجهه التحتانيه نتاع البوطه تكون نتاع الفران، العافيه تكون من الفوق، البوطه تكون مهيله.
باش هذاك الكركان تاعنا ياخذ واحد القرمشه، والفقاص نتاعنا يتحمر حتى هو يذهب، غير يذهب اللوين نتاعو، نخرجوه نقلبوه ونرجعوه عاوتاني ندخلوه يطيب على الجهه الاخرى. كما كتشوفوا يجي رائع. عنده تقرميشه زوينه، واحد القرمشه رائعه، وفي نفس الوقت هشيش. العجين تاعو بحال العجينه نتاع الصابلي. وهذاك الطيفور الصغير راه فيه هذاك الفقاص نتاع القرفه والمربى حتى هو يجي زوين في المذاق. نتمنى يعجبكم الفيديو وتشاهدوا حتى الاخير، واللي مازال مشترك في القناه نتاعنا دير ابوني ولايك، فعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.